دعنا نذهب في رحلة إلى المستشفى. في مكتب الاستقبال يساعد موظف الاستقبال الناس على معرفة أين يذهبون. ها قد أتت سيارة الإسعاف مع مريض جديد. الممرضة تدفع مريضا قد شفي إلى سيارة عائلته. يتم حفظ الأدوية بالصيدلية في الطابق العلوي. يعمل الصيادلة بجد لصرف الوصفات الطبية لكل من يأتي. في الغرفة المجاورة تنتظر فتاة صغيرة مع والدها لرؤية طبيب الأطفال. إنها تشعر بالخوف قليلا. تأتي الممرضة وهي تحمل دمية صغيرة وردية لتفرح الفتاة. في غرفة أخرى أظهر الطبيب أشعة سينية لمريضة كسر ساقها. في الغرفة التي تعلوها يتم تجهيز رجل لعملية جراحية. هو ينام بسلام. يأتي الجراحون للبدء بالعملية. الحجرة المجاورة هي غرفة التعافي. رجل يستريح في الفراش بعد إجراء عملية جراحية ناجحة. ممرضة تأتي للتحقق منه. كيف تشعر الآن سيدي؟ هي تسأل. يبدو أن المستشفى مشغول للغاية. أتمنى أن يشعر الجميع بخير قريبا.